السلام عليكم. هسه احنا في اغادير. هذه منطقة يسموها المارينا، قريبة على البحر تقريبا مثل المرسى، قريبة على المحيط، هو مو البحر، هي تطل على المحيط الأطلسي. فهذا المكان جدا جميل، وأمامي الجبل. شيء رائع. هاي أني دا أصور لكم. الجو جميل جدا، أحب درجات الحرارة معتدلة، فشي يعني ما شاء الله. الشمس طالعة مشرقة، المكان رائع، أكثر من رائع. مارينا أغادير. باي باي.